السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. راجعه لكم النهارده بفيديو جديد. هو مش جديد قوي، كلنا عارفين احنا داخلين علينا هو الشتاء، فقلنا نعمل اكله جديده كده وخفيفه، مش جديده برضو كلنا عارفينها. هعمل النهارده معانا زي ما انتم شايفين كده ايه، ده عدس. العدس ده بقى ازاي؟ نص كيلو عدس اصفر، 4 جزرات صغيرين، بصلايه، توم، بطاطسايه صغيره، وبقطع كل ده قطع كده عاديه عشوائيه يعني، وبحط كله مع بعضه زي ما انتم شايفين كده، ويتسلقوا ونرجع ايه نضربهم في خلاط. تعالوا بقى نشوف بعد ما يتسلقوا نضربهم في الخلاط هيبقى ايه. طبعا انا بعمله بشعريه بصراحه، في ناس بتعمله برز، في ناس بتعمله بلسان عصفور، لكن انا بعمله بشعريه، حبه شعريه بعد ما بيتعمل، وبخلي حبه شوربه بره وحبه بخليهم احطهم جوه العدس، لان في عندي اللي بياكل بالشعريه، وفي حد بياكله كده شوربه بس تبقى شوربه عدس. وبكون محمره بطاطسايه، تعالوا شوفوا انا محمره البطاطسايه ومحمره الشعريه عشان ايه ما اطولش عليكم الفيديو. اه يا حبايبي، انا محمره البطاطسايه اهي، البصلايه معلش، البصلايه زي ما انتم شايفينها كده، بس انا عشان عامله نص كيلو فحاطه بصلتين حلوين كبار زي ما انتم شايفينهم كده اهو. حمرتهم بحته سمنه، حته زبده، براحتكم، بس ده كله ده ما بيتعملش بزيت، العدس بيتعمل بسمنه. وهي الشعريه برضو محمراها اهي، نص كيس شعريه من اللي هو اي شعريه بقى، شعريه سايبه، شعريه كيس، يعني اللي انتوا ايه عايزين تحطوه المتوفر عندكم. زي ما تشوفوا كده برضو حمرتها بسمنه وخرجتها من السمنه، شلتها يعني وحطيت مكانها البصل زي ما انتوا شايفينه كده. خليكوا بقى معايا اما نشوف هنعمل ايه، وفي الاخر يبقى شكل الطبق عامل ازاي. والله بيطلعوا شويه عدس جمال جدا، حتى شايفين المعلقه اهي مطرح ما كنت بقلب البصلايه. خليكوا معايا. خلاص كده اتسلق معايا اهو، كل حاجه جوه استوت، يا دوبك هيتضرب، بس احنا قايلين حاطين هنا ايه، حاطين بطاطسايه زي ما انتم شايفين كده، حاطين طماطمايه او عصير طماطم، جزر، توم، بس مش اكتر من كده. خلاص اهو البصل، حتى البصلايه اهي زي ما انتم شايفينها. خلاص هضرب كل ده بقى في قلب الخلاط وارجع اوريكم هنعمل ايه مع بعض. بصوا حبايبي اهو، ضربه حلوه كده كله مع بعضه. بصوا في نفس الحله اللي احنا عملنا فيها ضربته، بص نازل شكله عامل ازاي، ضربته اهو. ونكمل بقيه الكميه وارجع لكم تاني. اهي خلاص خلصت بقيه الكميه اهي. خلاص هنبتدي بقى نحط التوابل بتاعتنا، التوابل اللي هي بتاعتنا ملح وكمون بس، وحبه شطه للي عايز، مش اكتر من كده. بص اهو، انا بقى مش هحط كل اللي بقول لكم عليه ده، وبعدين انزل بقى ايه بعد ما اشيل الحبه للشوربه، انزل بالشعريه والبصل. معلقه معلقه كمون اهو، معلقه كمون زي ما اهي، معلقه كمون ومعلقه شطه. هي المعلقه صغيره ما تخافوش، يعني مش هيبقى ايه حار قوي اهي، بس يبقى حطينا معلقه كمون ومعلقه شطه. والبقى الملح بتاعنا ده حسب الرغبه بتاعتكم، انتوا بتحبوه ايه. تمام. هو ابتدي يغلى اهو، اهو ابتدى يغلي. خلاص انا كده خلصته، خلاص هشيل منه بقى الحبه اللي انا هعملهم شوربه، شويه اللي هعملهم شوربه عشان اللي بياكل بالشوربه، وبعدين احط الايه الشعريه. انا كده خلاص نزلت البصليه اهي، اهي نزلتها، وحطيت بقى توابلي زي ما انا وريتكم، حطيت الملح بتاعي وهقلب كده. دلوقتي ممكن اشيل بقى ايه للشوربه منها، وبعدين انزل الشعريه. بجد الريحه مش عارفه اقول لكم عليها والله عامله ازاي. الف هنا وشفا للي هيجربها واللي هيعمله، واكيد كلنا بنعرف نعمله، بس ايه بنذكر بعضينا
بالاكلات اللي ممكن تتعمل. تاني اقول انا عملته ازاي. نص كيلو عدس اصفر، حطيت حته توم عشان انا مفرزاه عندي، حطيت حته توم صغيره كده، وحطيت بطاطسايه صغيره برضو، بصلايه برضو متوسطه. حطيت ايه تاني؟ جزر، كان قلت لكم ان انا حاطه 3 4 جزرات، براحتكم الجزر ده براحتكم انتوا، بس هو برضو بيبقى حلو. وحطيت طماطميتين او عصير طماطم. خلاص بقى ضربت كل ده مع بعضه بعد ما استلق، وبعدين عملته في خلاط، ضربته في الخلاط، وزي ما انتم شايفينه كده حطيته على النار. بعد ما حطيته على النار حطيت كمون وشطه وملح. الملح بقى دي حسب رغبتكم انتوا. يبقى انا وايه حمرت بصلتين بره بالسمنه وحطيتهم معاكم اهو دلوقتي. وانا محمره برده نص كيس شعريه هحطه بس بعد ما اشيل الشوربه. انا قلت لكم كده ايه الوصفه كلها تاني بعد ما اتعملت، عشان اللي شايف الفيديو من اول واللي عايز يشوفه في النص فبراحتكم خالص. حبايبي بصوا انا حطيت هنا اهو الشوربه اللي انا عايزه اشيلها، وهنا اهي العدس معايا اهو. هقلب بقى، هنزل بالشعريه. مفيش، الشعريه ما بتاخدش سوا جامد قوي. انا ما ضفتلوش ميه خالص، بس بقى في الخطوه دي هضيف حبه ميه صغيرين قد كوبايه كده، عشان خاطر الشعريه بتنزل النشا بتاعها ما يتقلش قوي معايا. نزلت بقى كوبايه الميه اهو، بصوا عامل ازاي. خلاص غلوه كمان كده وهنزله، والف هنا وشفا. خلاص حبايب قلبي كده خلاص خلص معايا العدس اهو. خلاص هطفي عليه واغرفه. يلا اشوفكم فيديو جديد ان شاء الله بفكره جديده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.